قلت له بيش؟ قال لي 13 تومان. قلت له هاي سهلة وكل شي ما تسوى. قلت له اعطيني. قال فلوسك اول شي. اي ما شارد. قلت له انا بمروه. لا، قال اعتذر سيد العراقيين كلكم علي بابا وبوكم قوة. هاي قلت له انت ودولتك عدل بيها امام، من احطك يم فرس ما تسوى حق حذوه، مهر بنت بعرسها يكفي نص ايران، وشرف بنتك بتومانيا ما يسوى.